السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا بدأت المشاركة من السلسلة ديال البلانيفيكاسيون غادي نشوفو ريزو ميثود دي بوتونسيال طاش ولا ميثود كيتسمى ميثود دي بوتونسيال ميترا MPM. إذا مازالين مع لي ريزو. كنا الحصة اللي فاتت هضرنا على بيرت وشفنا واحد ليكسيرسيس دابليكاسيون باش نفهمو شنو كيقصدو به. المهم هذا ميثود كيتسمى عندنا بوتونسيال طاش ولا كيتسمى بوتونسيال مترا، يعني كيقول لك كالكولي لو ريزو MPM هو نيت بوتونسيال طاش. كيكون على شكل كارو متكون 6 ديال مربعات، كل وحده ولاش كتصلح. الاولى معنا هي الخانه، هاد الخانه هادي هي لاطاش كنكتبو فيها لو نون ديال لاطاش، سواء انستالاسيون شونتي سواء ديبلي رومبلي ولا كتكتفيو انا نديرو الرمز ديالها ا ولا بي ولا سي. موراها كنحطو لا دوري كتكون في هاد الخانه هادي، لا دوري ديال لاطاش ديالنا وحده خلاص لو جور. وراها معنا هاد جوج الخانات كنحطو دي بي او بليتو ديال لاطاش ديالنا، وفي هاد الخانه هادي كنحطو دي بي او بلوطار ديال لاطاش ديالنا. موراها غنحطو في هاد الخانه ديالنا فان او بليتو، و في هاد الخانه هادي كنحطو فان او بلوطار. هكذا كتكون درتي كاع لي زيليمون ديال اون طاش في ريزو بوتونسيال طاش. غتبقى معنا نشوفو الكونترانت ولا الديلي ما بين جوج ديال لي طاش، كنسميوهم اما لا كونترانت ولا لو ديلي. هاد لا كونترانت ولا لو ديلي لونيتي ديالها هي الجوع. بقالنا دابا نعرفو واحد حاجه واحده اخرى وهي لا مارج ليبر ولا مارج توتال، وبهكذا تكون عرفتي المهم لا باز ديال الريزو بوتونسيال طاش. لا مارج ليبر واللي كنرمزو لها ب ML هي الفان او بليتو، يعني هاد الخانه هادي ناقص دي بي او بليتو، يعني هاد الخانه هادي ناقص لا ديري هادي ناقص هادي ناقص لا ديري ديال هاديك لاطاش اللي بغيتي تحسب. لا مارج توتال واللي كنرمزو لها ب MT كتكون كنديرو لها هي الفان او بلوطار ناقص دي بي او بلوتو ناقص لا ديري، يعني هاد الخانه هادي فان او بلوطار ناقص دي بي او بلوتو، هاد الخانه ناقص لا ديري. صافي ديال لاطاش اللي بغيتي تحسب كدير هادي ناقص هادي ناقص هادي وتعطيك لا مارج توتال. واخا كيبان هادشي شويه ساهل، ولكن لما نقول لك شي 99% ضروري تحط لك هذاك الفان فورماسيون ولا الفان موديل ولا الكونترول، ضروري ما يمكنش ما يتحطلكش. مازال نقول لك CPM، مازال نقول لك يقد يتحط لك يقد ما يتحطلكش، ولا تقد كاع عمرك ما عمره ما كاع يتحط لك، فهمتي؟ ولكن بوتونسيال طاش ضروري يتحط، ضروري يتحط، فهمتي؟ دابا غادي نشوفو واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون باش نشوفو كيفاش نديرو نحسبو. هذا واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون قال لنا ودي كونستروي لو ريزو بوتونسيال طاش ولا كونستروي ريزو MPM. واخا عطاونا في الكونتران لي طاش بريسيدون و لي ديلي ديالهم، وعطاونا لي طاش والكود ديالهم، وعطاونا لا ديري. هادي لي طاش والكود ديالهم يعني مثلا ايطونشيتي كنرمزو لها ب A، مينويزي اكستيريور كنرمزو لها ب B، كلوازون سيشي كنرمزو لها ب C، وهي غاديه. هادي غين الكتريك اونكاستري اون كلوازون كنرمزو له ب D، مينويزي انتيريور كنرمزو له ب E، بانتور كنرمزو لها ب F. دونك
اول حاجه غادي نديرو هي نحددو لي رون ديالنا. باش نحددو لي رون ديالنا كنشوفو لي طاش بريسيدون مع لي طاش ديالنا ونشوفو نقارنوهم مع لي كود. هنايا قالك هنايا لي طاش بريسيدون عندنا هاد ما قبل منها حتى حاجه، اذا هي اللي غتكون الاولى. من موراها غادي نشوفو هي من عاطيه. هنايا الا قلبتو في لي طاش بريسيدون عاطيه لبي و عاطيه لسي، يعني هاد الجوج هادو هما اللي غادي يكونوا الثانيين. غتجي من موراها غتقلب على بي و سي، تقلب عليهم. هنايا سي لقيناها عاطيه لدي، وهنايا بي و سي عاطيه ل او، يعني هما اللي يكونوا الثالثين. يعني دي و او يكونوا الثالثين. دي و او جوجهم عاطينا الاف، يعني هي اللي غتكون الاخرى. صافي، وهكذا كتكون ساليتي لي رون ديالك. دابا غادي نرسموهم كما كتشوفوا. هاد غادي المهم غير رسمتهم باش يسهل نشرحوهم. كما كتشوفوا الرون الاولى شنو غادي نحطو فيها؟ عندنا هنايا في الرون الاولى هي ها هي حطيناها هنايا. الرون الثانيه عندنا بي و سي، غنحطوها هنايا بي و سي. من موراها عندنا الرون الثالثه. الرون الثالثه عندنا دي و او، يعني الصف الثالثه هو عندنا غنحطو دي و او. الرون الرابع اللي هو هذا عندنا اف، عندنا اف واحد غنحطوه هنايا ها هو. من موراها غادي نحطو لا ديوري ديال كل واحد في الخانه ديالو، يعني في هاد الخانه هادي. مثلا بحال عندها في لا ديوري ديالها عندها 10 ايام، يعني 10 جوع. غنجيو غادي نحطوها هنايا. وكذلك بالنسبه لي طاش الاخر. واخا دابا غادي نرسمو بعدا الاسهم، يعني كل طاش وطاش نشوفو الاسهم، يعني هادي عطات لهادي ولا هادي عطات لهادي. عندنا هي الدي بي، عطات لمن عطات لبي وعطات للسي. يعني ها هي كما كتشوفوا ما بين و بي، ما بين و بي 10 ايام. لو ديلي هنايا، لو ديلي اللي هضرنا عليه قبيله ما بين و بي غنحطوها هاد 10 ايام هادي. ما بين عاوتاني و سي غنحطوها عاود هاد 10 ايام هادي، يعني في لو ديلي عاد 10 ايام. عاوتاني ما بين ما بين سميتو سي و دي، ما بين سي و دي عندنا 2 جوع، يعني هاد سي غتعطي لدي 2 جوع. وعاوتاني بي و سي غيعطيو ل او وحده. بي غادي تعطي بي ما بين بي و او، ما بين بي و او غتعطي 12 جوع. عاوتاني ما بين سي و اف، ما بين سي و اف غتعطي 10 ايام. بالنسبه لهنايا عندك دير له كروازمون. بالعاني تعني انني ناخذ هذا المثال هذا باش نديرو هاد الكروازمون هذا. بحال في بيرت فاش هضرنا على الكروازمون قلنا اما دير نقط مقطعه ولا دير له هذيك دوضان اللي باينه، يعني ما بين بي هاد بي وهاد او. هنايا غادي تلاقى ليا السهم، عندك ترسمو هكذا، يعني ما ديرلوش كروازمون هكذا، لا يعني تعتبروا لك غلط. خاصك تجي لهنا ودير له هكذا وتنقز هنايا وتجي لهنا باش يبين له ان هاد السهم راه بوحدو. واخا ندوزو دابا ما بين دي و اف. ما بين دي و اف هي ما بين دي و اف عندنا 12 جوع. وما بين او و اف عندنا 5 ايام، يعني 5 جوع. او و اف هي ما بين او و اف 5 جوع. دابا بقات لنا حاجه وحده اللي هي نحسبو. صافي كنبداو من الزيرو. 0 زائد 10 غتعطينا هنا 10. كدير هادي زائد هادي باش تعمر هادي. واخا دابا فاش كتكون الكونترانت اش كنديرو؟ فاش كتكون الكونترانت اش كنبغيو نحسبو؟ كنديرو هادي زائد هادي كتعطينا هادي.
واخا تبع معايا، هادي زائد هادي تعطينا هادي. سيبوزون ما كانتش الكونترانت هنايا يعني ولا الديلي، هاد الكونترانت ولا الديلي ما كيتسمى كونترانت ولا ديلي. سيبوزون ما عطاوهالكش، ما عطاهالكش كاع، غاديش تزيدو من عقلك. شنو غادي دير؟ الا مثلا ما عطاوهالكش بحال هكذا، غدير هادي وتحطها هنا، ودير عاود هادي زائد هادي وتحطها هنا. هادي كنقول لك هادي وتحطها هنايا. دابا حنايا في الحاله ديالنا عطاونا الكونترانت، يعني ما عندناش الوضع، يعني غادي نديرو 0 زائد 10 غتعطينا 10. نفس الشيء اللاطاش ما بين A و C، نديرو 0 زائد 10 تعطينا 10. ما بين C و D، C فيها 10 زائد، المهم نحسبو بعدا هادي 10 زائد 15 25. نجيو لهنا عاوتاني 10 زائد 12 22. موراها غادي نديرو 10 زائد الديلي ديالنا اللي هو 2 تعطينا هنايا 12. 12 زائد 12 تعطينا 26. واخا طلعنا مزيان. شنو غادي نديرو عاوتاني؟ نديرو 10 زائد 12 غتعطينا هنايا 22. ما غاديش نجي نكتبها مباشرة، علاش؟ حيت كناخدو الكبيرة. اي طاش كيكونوا فيها 2 الاسهم ولا 3 ولا 4 الى المهم من 2 للفوق، من 2 للفوق كتاخد الكبير. يعني هادي زائد 12 10 زائد 12 عطاتني 22، نحطها هنايا. عاوتاني 10 زائد 10 عطاتني 20، ها هي. وناخد الكبيرة فيهم. واش 22 ولا 20 اللي كبيرة؟ بطبيعة الحال 22 هي اللي كبيرة، وكتإليميني هادي. دابا 22 زائد 10 غتعطينا 32 مزيان. دابا غدير لي عاوتاني 12 زائد 12 غتعطينا شحال؟ 26. موراها غدير لي 22 زائد 5 شحال غتعطينا؟ 27. باغدون هنايا راه زربت، راه هنايا ماشي 26 هنايا راه 24. هانتوما 12 زائد 12 راه 24 ماشي 26. هذا لو سو غلط لي. يعني هنايا يعني غدير 12 زائد 12 غتعطيك 24. عاد رديت لها البال. وعاوتاني غدير 22 هنايا زائد 5 غتعطيك 27. واخا تفهمنا؟ 27 زائد 5 غتعطينا 32. هكذا كتكون وصلتي لا دوري دو بروجي هو هذا صافي. ومن موراها كنرجعو بالناقص. فاش كنرجعو من هنا دابا 32 غادي نجيو ونحطوها هنا، ودير 32 ناقص 5 غتعطيك 27 وتحطها هنايا عاوتاني. موراها شنو غادي دير؟ دير 27 ناقص 12 غتحطها هنا ماشي هنا 27 ناقص 12 وتحطها هنايا عطاتني 15. 27 ناقص 12 عطاتني 15 ونحطها هنا. ندير نفس العملية هنايا 27 ناقص 5 عطاتني 22. باش نجبد هاد الخانة عاوتاني اللي هي ثان بليطار ندير 15 زائد 12 غتعطيك 27. عاوتاني دير 22 زائد 10 وتعطيك 32. دابا غادي نديرو 22 ناقص 12 ونحطها هنايا. 22 ناقص 12 عطاتني 10. من موراها غادي نجي ندير عاوتاني 15 ناقص 2 هي 13 ونجي نحطها هنايا ها هي. عاوتاني 22 ناقص 10 عطاتني هي 12. واخا انا خد دابا الصغيره ماشي الكبيره فاش كنكونوا راجعين بالناقص، يعني هادو اللي بالغوز هي الصغيره كناخدو الصغيره. شنو اللي بان لك 13 ولا 12؟ يعني بطبيعه الحال 12 وضرب لي على 13. غدير عاوتاني 10 زائد 12 تعطيك 22 حطها تما. عاود 22 زائد 15 12 زائد 15 غتعطينا 27.
دابا عاوتاني دير 10 ناقص 10 غتعطيك 0. موراها 12 ناقص 10 تعطيك 2. يعني شكون اللي بان لك الصغيره نحطوها هنايا، بطبيعه الحال هي 0، ودير 0 زائد 10 تعطيك 10. وهكذا كتكون ساليتي كراف بوتونسيال طاش ديالك. واخا دابا الشومان كريتيك ديالنا فين هو هذا اللي لونتولك بالفلوريسون. واخا علاش خديت شومان كريتيك هذا؟ علاش هادي الا كانت كتشبه لهادي وهادي الا كانت كتشبه هادي، عرف ان لاطاش هاد لاطاش راه شومان كريتيك. يعني هادي شومان كريتيك، هادي كتشبه لهادي وهادي كتشبه لهادي شومان كريتيك. يعني ماشي يعني هادي وهادي بحال الفان ديبي بلوتو والديبي بلوطار، والفان بلوتو والفان بلوطار بحال كيتشابهوا. بار كونتر هاد لي طاش هادو اللي ما خديتهم فهم 10 و 12 ماشي بحال 25 و 27 ماشي بحال فهمتي. يعني ماشي نفس لو ميم جور. 22 و 22 مورا 32 اذا شومان كريتيك. عاود هذا هو المنحى ديال الشومان كريتيك. الا قال لك شكون هما لي طاش اللي شومان كريتيك تقول له ا و بي و او و اف. صافي هادي وهادي لا. بهكذا كنكونوا وصلنا لنهاية اخر فيديو. ما تنساوش تقولوا لنا اراءكم وانتقاداتكم في التعليقات. الحصه الجايه ان شاء الله غادي نديرو ان اوتر ريزو ديال البلانيفيكاسيون.